منتزه القرم الطبيعي في ولاية شناص مكان مميز جدا للاستمتاع بيوم جميل، بالذات من الآن فصاعدا، لأن الجو أصبح معتدل وفي نوع من البرودة وقلة رطوبة. هذه أشجار المانغروف، والمعروفة عربيا باسم أشجار القرم. تنبت عادة، هي واحدة من فصيلتين تنتشر كثيرا في المياه المالحة وتنبت في المياه المالحة. ما يقارب 35 نوع أو فصيلة من الأسماك والقشريات، الصغار منها تتكاثر في هذا المكان ثم تنتقل إلى البحر المفتوح. ولذلك تعتبر أشجار المانغروف أو مواقع تكاثر أشجار المانغروف من المواقع المهمة بيئيا. ولذلك مجموعة كبيرة من محبي الطبيعة وداعمي البيئة يقومون بزراعة هذه الأشجار وشتلات من الأشجار في أي مكان من مصاب الأودية والأنهار في أي مكان في العالم. ولذلك عندنا نحن مثلا في عمان في الباطنة بشكل خاص، الباطنة الشمال والجنوب، عندنا يعني الباطنة تعتبر سهل، ولذلك مصاب الأودية كثيرة جدا عندنا في عمان، بالخصوص في شمال الباطنة وجنوبها. ولو قدرنا أن نزرع هذه الأشجار في كل مصب وادي على البحر راح نحصل على مثل هذه الطبيعة الجميلة. تابعوا معنا وشوفوا الأماكن الحلوة الموجودة. أشجار القرم أشجار قديمة بقدم الزمان، ولها فوائد طبية وبيئية، وهي أيضا مرعى للأبقار والإبل، ولكنها لا تعتبر نبات رعي جيد بسبب ملوحتها. فمن فوائدها البيئية أنها تساعد على تكوين التربة عن طريق تجميع الرواسب حول الجذور الدعامية والجذور الهوائية التنفسية، وتقوم بتنقية ماء الجريان السطحي الأرضي. كما تعتبر أوساطاً للعديد من الأسماك الصغيرة واللافقاريات، وكذلك الطيور الكبيرة. تخيلوا السمكة قفزت في القارب هذه، خليها تروح بحر. يلا الآن البحر في حالة مد، يعني الماء يدخل في الخور، وهذا راح يساعدك إذا تبدأ من هذه النقطة يساعدك أنك تمشي بالكاياك إلى نهاية الخور. وهذا اللي احنا بنسويه الحين، أننا نحن مشينا من نص الخور رجعنا ضد التيار، الحين بنرجع مع التيار. جاهزين شباب؟ من المهم أن يتدخل الإنسان تدخلاً إيجابي للحفاظ على أشجار القرم، كحملات تنظيف مناطق أشجار القرم وحملات زراعته أيضاً، لأن عوامل الطبيعة والتغير المناخي أدى إلى تدهور نمو المانغروف. ومن أهم هذه العوامل هو نقص الأمطار، لأنه يسبب نقص كميات الماء العذب، والذي يخفف من درجة الملوحة في بيئة المانغروف، وفقد كميات الطمي الغنية بالمواد المغذية والتي تأتي مع جريان الأودية. ومن هذه العوامل أيضاً انخفاض درجات الحرارة وزيادة معدلات التغير في درجات الحرارة بين الفصول، حيث يؤثر على النمو المثالي لأشجار القرم، وبالتالي قد تنمو هذه الأشجار متقزمة. قلة حركة المد والجزر في بعض المناطق قد تسبب موت الأشجار الصغيرة،
لأن الماء يغمر ثغورها التنفسية إن لم يكن هناك جزرا كافيا لكي يسمح لها بالتنفس. باختصار، لا تقطعوا الأودية عن أشجار القرم لأنها بحاجة إليها للنمو، وحافظوا على نظافة المكان من مخلفات البشر، بالخصوص البلاستيك. صار لنا إلى الآن من يوم نزلنا في الخور تقريبا ساعة وعشر دقائق، ولا نزال احنا نزلنا على منتصف الخور تقريبا أو أقل، ورحنا ناحية البحر ومدخل الخور نفسه، وبعدين رجعنا مرة ثانية، والحين رايحين على نهاية الخور. ومثل ما قلت لكم، تعالوا في الوقت اللي تعرفوا أن البحر فيه مد كامل، لأن الآن الخور جالس يترس، واحنا نمشي من غير ما نجدف، نمشي مع التيار والى ان نوصل اخر شيء، وعل وعسى من نوصل اخر شيء البحر يبدا يتراجع، وبالتالي راح نرجع ان شاء الله مع التيار. لو ما بدا يتراجع معناه راح يكون هاي تايد، يعني خلاص مليان كامل، وما بكون في تيارات قويه ونقدر نرجع براحتنا. بين اشجار القرم داخل بعض الاحيان رايحين تحصلوا فتحات، بامكانكم تدخلوا داخل هذه الفتحات وتروحوا بين الأشجار وتستانسوا بالمناظر الجميلة بين أشجار القرم. كذلك في مجال أن الواحد يدخل داخل بين أشجار القرم، لكن هذه الفرص ما راح تحصلوها إلا لما يكون البحر مد كامل. ارتفاع شجرة القرم من متر إلى 3 أمتار، وأوراقها تشبه أوراق أشجار اللوز والأراك. هذه هي الجذور الهوائية التي تتنفس الأكسجين، وهي تقوم بعملية التنفس عند انحسار الماء وقت الجزر، فتظهر أطرافها خارج الماء. اتخيل لو أن أشجار القرم مزروعة في كل مصب للأودية، وهي اللي نطلق عليها اسم خور، لكان حصلنا على مواقع قمة في الروعة. وراح تكثر وبوفرة رياضات التجديف، خصوصاً الكاياك، لما لهذه الرياضات من مردود حقيقي للراحة النفسية والطاقة الإيجابية. يتضيق المسار كلما ابتعدنا عن البحر ومشينا مع التيار على نهاية الخور. كذلك ما شاء الله المناظر تصير حلوة، شوفوا كيف السماء صافية، والممرات داخل تلاحظوا كيف هناك، يعني بسهولة تقدر تدخل داخل أي وقت، يعني مثلا شفت إن الوضع، شوف ممكن تدخلوا داخل عادي وتستمتعوا بالمناظر الجميلة. أفضل وقت تجوا وقت الهاي تايد، وقت المد المكتمل كامل، على أساس لو تلاحظوا الأشجار حتى مبينة الآن، لأن التيار الحين بعد لا يزال الخور يترس. أول ما يبدأ الخور يقل هذا الشجر بيبين، يعني احتمال قوي أنت ما تقدر أصلا توصل هني. حاول يعني أنا أبين لكم الصورة مثل ما هي قدر المستطاع. شوفوا هني الحين يعني المسار ضيق جدا جدا ضيق، لاحظوا كيف خليفة ادخل، شوف كيف هذا طريق المسار. وبعض الأحيان ما في عمق وبعض الأحيان عمق، لكن شوفوا الحين هني مثلا على أساس نمر بعض الأحيان نضطر نمسك في الشجر على أساس نوجه الكاياك. بس طبعا الشجر كذلك يعني وسخ، يعني تعرفوا انتوا في الوايلد خلاص في البرية على قولتهم، شوفوا أوساخ ومال حشرات وكذا على الورق، فهذا كله يلعوزنا يعني يكون علينا. فانت لازم تدي متهيأ، ما تدي كاش خلي وتدخل هالأماكن، لا، وإنما لازم تكون مستعد، لأن المغامرين دائما يدخلوا مثل هالشغلات ويكونوا مستعدين لأي نوع من المفاجآت. مفاجآت حلوة يعني هي، لكن لازم تعبر بطريقة من الطرق
وتحاول تتحكم بالكاياك وتمشي مع التيار. شوف هذا المكان كله داخل. أنا تو لأني بيد واحدة أجدف يعني، فشوية صعب المسار عندي، لكن مهم هو حلو. هني صارت أكشنات الحين عاد خلاص. هني اكستريم اوف رود. والله اكستريم اوف رود كابتن علي يقول. اكستريم اوف رود. كلش حلوه. لا وكل ما راح مكان قال لنا المناظر كلش حلوه، ونحن هنا نضطر نخترق هذه الاشياء. اوكي انا الحين ضبطت الكاياك بحيث يكون سيده. المفروض الحين يدخل ويمر عبر الاشجار هذه بكل اريحيه. شوف اي اريحيه يا اخوك، ماشي اريحيه. لازم اشتغل بيدين بدون المجداف. لازم اشتغل بيدين. لا هذه هي أشجار القرم وبيئتها الرائعة والهادئة، فلنحافظ عليها.